بمقادير بسيطة وطريقة سهلة راح تتحصلي على أروع مملحة رمضانية. تابعي معي حبيبتي الفيديو. واش نحتاج أنا؟ أول شي عندي صدر دجاج متبل كنت قليته ودرتو صبيعات بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا هنا. واش راح نزيد ندير له؟ راح نجيب خبز تورتيلا تاعي ونديرو بهذه الطريقة. وهنايا راح نشدو بال cure-dent باش ما يتفتحليش، وراح نكمل الحبيبة تاعي بنفس الطريقة كما راكم تشوفوا. انا فقط يعني استعملت هاد الزوج فقط باش نوريكم الطريقة. هنا حبوباتي واش راح ندير كاول طبقه؟ عندي fromage râpé وعندي هنا فروماج قطع. من بعد واش راح ندير الزينات؟ عندي حبه تاع بيض فقصها في هذاك الخبز. من بعد هنا واش راح ندير؟ نعاود نحط fromage râpé وشوية تاع ملح وندخلها الفرن مسخن من قبل كما راكم تشوفوا فيها، نخليها تنشف خلاص، يعني نقص ال four تاعي باش تطيب لي من الداخل. وهكذا نكونوا حضرنا وصفة رمضانية سهلة وسريعة وبنينة على الآخر كما راكم تشوفوا فيها، يعني وصفة رائعة بامتياز. ما تنسوش تجربوها وتخليوا لي آرائكم في التعليقات. وصلنا نهاية الفيديو حبوباتي، ما عليا غير نقول لكم اتهلاو في رواحتكم، الى فيديو مقبل ان شاء الله. سلام سلام.